السلام عليكم. أهلا بيكم. وصفة النهاردة إن شاء الله السمبوسة أو السمبوسك البف المقرمشة بأسهل وأجمل طريقة. فيديو النهاردة مميز جدا بجد، من أروع الوصفات اللي هتحضريها على سفرتك بشهر رمضان المبارك. السمبوسك من أجمل الأطباق الجانبية في أي عزومة، هنحضرها بأسهل وأبسط طريقة. أتمنى تجربوها بنفس الطريقة. أنا عاملاها النهاردة بحشوة اقتصادية جدا. عايزة تغيري في الحشوة ده براحتك انتي. معانا إن شاء الله في المقادير نص كيلو دقيق أبيض منخول متعدد الاستخدامات، عليه نص معلقة ملح صغيرة ما يعادل 3 جرام، ونص معلقة بيكنج باودر ما يعادل 1 جرام، ومعلقتين كبار نشا، ونص كوب سمن بلدي أو سمن عادي، أو ربع كوب سمن على ربع كوب زيت. بس يا حبايبي ما ينفعش زيت لوحده، لازم سمن على زيت أو سمن بس. هنفرك السمنة بالدقيق لغاية ما السمن كله يختفي والدقيق يصبح كالرمل زي ما انتوا شايفين كده يا بنات. ومعانا كوب وربع ماء دافئ دافئ مش سخن، هننزل بيه بالتدريج شوية شوية لغاية ما العجينة تلم. العجينة بتكون قاسية وفي نفس الوقت ناعمة، بتكون قاسية عشان تعرفي تتحكمي فيها وانت بتشكليها. لو كانت معاكي بتلزق زودي في الوقت ده معلقة دقيق، واحدة واحدة لغاية ما تكون متماسكة جدا معاكي وفي نفس الوقت ناعمة. بالراحة هنعجن، ولو انت ايدك تعبتك ريحي 10 دقايق وارجعي اعجني فيها تاني، مش هيحصل اي مشكلة. اهم حاجة تكوني مغطياها بكيس بلاستيك علشان وشها ما ينشفش. انا هنا يا حبايبي خلصت الكوب كله واستخدمت اخر ربع كوب. ممكن الدقيق معاكي ما يستخدمش الكوب وربع مية، ممكن يستخدم اقل، فانت على حسب نوعية الدقيق استخدمي المية. افضلي اعجني فيها لغاية ما تكون ناعمة ومتماسكة في نفس الوقت، ما تكونش بتلزق. زي ما انتوا شايفين كده يا بنات العجينة مش بتلزق خالص، العجينة جامدة تحت ايدي، بس لازم اعجن فيها لغاية ما تنعم خالص. انا خدتها من البولة حطيتها على الرخامة وفضلت اعمل فيها الحركات دي لغاية ما بقت عاملة زي القطنة، ناعمة جدا، ملمسها ناعم وفي نفس الوقت متماسكة مش بتلزق. سيبيها في طبق على جنب تريح، اهم حاجة غطي وشها بكيس بلاستيك. انا هنا يا حبايبي معايا الحشوة زيتون مقطع، دي حشوة اقتصادية جدا ممكن تغيري فيها براحتك. وهنزل بجزر مبشور، وكمان ممكن تحشيها بحشوة الفراخ المعصجة، بتبقى صدور فراخ مفرومة معصجة بنفس طريقة اللحمة المفرومة. ممكن تحشيها بالبسطرمة والجبن، احشيها بالحشوة اللي تريحك. ده فلفل رومي مقطع تقطيعة ناعمة جدا، وأنا حطيت قرن فلفل حار، ده حسب الرغبة. وكمان هزود هنا سوسيس مقطعاه مكعبات صغيرة جدا. لو عايزة تستغني عن السوسيس في الوصفة دي ممكن طبعا استغني عنه، استخدميه الفلفل والخضار والجبن فقط، هتبقى جميلة جدا. كفاية انك عاملاها بايديك الحلوين، بألف هنا وشفا. انا هنا حطيت جبنة فيتا، وحطيت جبنة موتزاريلا، وحطيت نص معلقة زعتر، ونص معلقة فلفل اسمر مطحون، ونص معلقة ملح. مش هكتر في الملح لان الزيتون بيبقى كده كده فيه ملح. العجينة يا حبايبي ريحت، انا هقسمها هنا على 4 قطع عشان اعرف افردها. هتتفرد بسمك حوالي 3 ملي مش اكتر من كده. هي كده كده هتاخد وضعها في الطاسة واحنا بنقليها، هتنفش شوية. انا طبعا هكورهم وهاخد اول كورة قطعتها. انا هنا حطيت رشة نشا، ما بتتفردش بالدقيق يا حبايبي، بتتفرد بالنشا. واخدين بالكم العجينة متماسكة ازاي؟ مش بتلزق خالص. من نجاح سمبوسك البف يا حبايبي الشرط الأساسي تكون العجينة متماسكة بالطريقة دي وناعمة جدا ومش بتلزق. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي أنا بقلبها، بقلب وش العجينة، بخلي اللي فوق تحت واللي تحت فوق، وبمسح على النشا كده. لازم يكون أستمر في الفرد فيها لغاية ما يوصل الفرد والسمك بتاعها للدرجة دي 3 ملي. شايفين رقيقة جدا، 3 ملي مش أكتر. شايفين يا حبايبي مش اكتر. هي كده كده العجينة هتنفش سنة وهتكون مقرمشة وجميلة جدا. جربيها ان شاء الله بنفس الطريقة هتعتمديها. انا هنا معايا اي حاجة مثلا قطرها حوالي 15 سنتي 10 سنتي مش اكتر ومش اقل، اقطع بيها
كله، والزيادات اللي هتطلع هاخدها تاني ادمجها بايدي كده واسيبها على جنب تريح، علشان هعيد فردها تاني، وهعمل نفس الطريقة لغاية ما العجينة كلها تخلص. زي ما انتوا شايفين كده يا بنات، انا عجنتها قبل كمان ما احط الحشو عشان تريح، تاخد وقتها وتريح. انا هنا حطيت الحشوة بعد ما قلبتها، قسمتها على كل السمبوسك اللي انا قطعتها، وبعدين هطبق الجناب على بعض، وبعدين هقفلهم كلهم مرة واحدة، وبعدين احطهم على رشة من النشا في صينية. واهم حاجة لازم تتغطى عشان ما تنشفش. ما شاء الله الكمية دي عملت معايا كمية حلوة قوي. هفرد معاكم قطعة كمان واحدة واحدة كده يا حبايبي. برش النشا وبضغط على عجينة من نص العجينة واطلع لفوق وانزل لتحت والفها. الفرد سهل جدا بنفس الطريقة، والف من نص العجينة واطلع لفوق، ومن نص العجينة وانزل لتحت والف العجينة واقلبها. وكل ما احتاجت نشا اديها عشان ما تلزقش. النشا دي مش هتضرها، بالعكس دي هتخليها مقرمشة وجميلة، لان هي مش بتاخد اكتر من حاجتها. احنا بنرش رشة خفيفة جدا زي ما انتوا شايفين كده يا بنات، البنات الجديدة اللي عايزة تتعلم. اتمنى تكونوا بتستفادوا مني حتى لو بمعلومة صغيرة. كل سنة وانتم طيبين. انا بفضل افرد لغاية ما اوصل للسمك اللي انا عايزاه، وبعد كده اقطعها واخد الزيادات ادمجها في بعضها واشيلها على جنب علشان تريح، واحشيها بنفس الطريقة. لو تلاحظوا يا حبايبي انا قلبت قطع السمبوسك اللي انا مقطعاها عشان الوش من فوق كان عليه نشا ومن تحت كان قليل نشا جدا، فانا قلبته عشان لما تيجي تقفلي السمبوسك تتقفل معاكي بكل سهولة. انا هنا المرة دي مش بلفها كده زي ما وريتها لكم اول مرة، انا هنا بضغط عليها بالشوكة وبتتقفل بالطريقة دي، وبيكون شكلها جميل جدا. الشكلين حلوين، اعملي الشكل اللي انت عايزاه في طريقة القفل بكل سهولة. انا بجيب الجنب الفوق على الجنب اللي تحت واساوي الطروف على بعض واضغط عليهم بالشوكة بنفس الطريقة. هي كده اتقفلت. عملت الكمية كلها يا بنات. اهم حاجة حطيت كيس ما بين الطبقات وغطيتها بكيس وبزيت سخن. زيت سخن يا بنات، ما يكونش بارد. انزل بوحدات السمبوسك لغاية ما تاخد لون، وبعدين اقلبها تطلع معاكم لونها ذهبي وجميل وبألف هنا وشفا. ربنا يحسن ما بين ايديكم. انا هنا يا بنات خلصت كل الكمية وطلع ما شاء الله فوق الروعة بزيادة. وبكده نكون خلصنا فيديو النهاردة. اتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم، ولو عجبكم ما تنسوش الاشتراك ولايك وشير. في حفظ الله يا حبايبي. السلام عليكم.